السلام عليكم اصدقائي على قناة عن فيديو قصيرة. حسب طلب احد المتابعين قال لي شلون احاول ما بين نظام ال HD وال IV بال PlayStation 3. اول طريقه، الطريقة الطبيعية الاعتيادية اللي ما بيها دوخه، تروح على display setting، display setting هذا، روح video output. هسه احنا على HDMI، نريد نسوي على ال IV، فاروح على النظام ال IV. طبعا عندنا لازم فيشه، هاي ال IV، هاي فيشه، هسه حواريكم واحدة من عندها، هي هاي الفيشه ال IV، شوفوها مال Play 2، تشكل هاي الشكل هذا بال Play، وهذا يشكل بالتلفزيون. هنا يشكل، شوفوا هنا يشكل، هذا اصفر واحمر، وهنا يشكل، هاي تشكل هنا. خلينا نشوفها سويه. هنا يشكل اصغر، بين عليكم، يلا شوفوا هاي. هسه اصدقائي بعد ما شكلتوا الفيشه نروح على نظام ال IV، ندوس عليه X اول الخيار، ندوس له change، نقلب على بالتلفزيون نظام ال IV، انا مخليه بال IV 2. طبعا باي، ندوس له X، ندوس له standard 16. هسه نختار ال auto بالصوت، لا نرجع وقف، اختار هم ال IV باب صار. هسه اذا ارجع حول ال HD video output، اروح على HDMI، HDMI change، نرجع نحول على HD اصدقائي، يعطيك 30 ثانية مهلة. لا HDMI 1، انا HDMI 1. دوس له yes اي automatic، okay. هسه دوس set auto finish هم HDMI، دوس auto باب، ذني تقدر تسوين full، وهاي ذني يفيدنك. اذا في حاله ال HD مالتك بمشكلة، يعني مثلا ما يقبل على 1080 p، فتروح على HDMI، تروح على ال custom، تختار تلغي 1080 p، بقي بس ال I. واذا هم مشكلة الغي ال I، بقي 720. اذا هم مشكلة بقي اخر واحدة 576 p. طبعا هسه هاي بالطريقة الاعتيادية. اذا في حاله جهازك متحول تلقائيا او مثلا ما يشغل HD بس تريد تسوي IV، هو هذه الطريقة. طفي الجهاز مالتك اول شيء، هاي اول شغله تسويها، طفي الجهاز. انت تكون مشكل فيشه ال IV مثل ما قلنا بالبداية، انت يد مالتك متعرفه، وهذا مالتك فيشه ال IV مشكلة بالتلفزيون مثل ما قلنا بالبداية، مشكلها انت هنا ومشكلها بال Play، ها، وانت حتى لو ال HD ما مشكلة ما عندك مشكلة، حتى لو هسه ال HD ما مشكل، شيل على ال HD ما مشكلة. نحاول اول شيء على نظام ال IV، لا تنسون تحولون على نظام ال IV بالتلفزيون، هاي اول طريقه. بعدين تضغطون على الجهاز، ظل ضاغطين عليه، هم يطلع لك تكه ثانية. باو هسه احول تلقائيا على نظام ال HD IV، باو حول على ال IV. انتم شكلوا اليد اصدقائي، ما حول على ال IV. افرض جهازك على نظام ال IV، خلينا نطفي الجهاز مالت لخ، ها رجع ال HD مالتك، نشلع ال IV. خلينا نفرض جهازك على نظام ال IV، بس مو حولناه على نظام ال IV ما راح يشتغل على ال HD اذا شغلته، ها خلينا نرجع على ال HD. خلينا نفرض نظامك على نظام ال IV وتريد تسوي HD، مثلا جهازك متحول تلقائيا، فظل ضاغط عليه، مرة ثانية حيطلع لك تكة. هسه نقلبه على HDMI 1، HDMI 1، نشوف اسوي يا اصدقائي. اشتغل. هسه شو نسوي؟ بس ندس هاي يده نشغلها، ندوس له enter موافق ال HD، ها هسه ندوس له موافق yes، هذا صار. ونتاكد half، يعني مثلا ما مسوي لنا اياه احسن شيء، نروح على display setting، ولو سواه بس خلينا نروح نروح على display setting، هذا display setting، نروح على video output HDMI automatic. هاي refresh HD. هاي خلص، هاي خلصنا. اتمنى تشتركوا بالقناه، تفعلوا جرس جديد.